عليكم؟ اش اخباركم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى الف خير. كنتمنى تكونوا بصحه جيده واموركم دائما عاليه وفي احسن الاحوال يا ربي. سمحوا لي على هذا الغبون لانني غبرت نيت. شحال ما بقيت حطيت معكم، ولكن راكم عارفين ان الخاطر هي اللي كتصور، والخاطر هي اللي كتوجد الشهيوات، والخاطر هي اللي كدير بزاف د الحوايج. المهم اليوم ان شاء الله رجعت لكم وفيديو جديد وطاقه جديده وواحد الطاقه اللي ما نقولش لكم الحمد لله والشكر لله على كل حال. ان شاء الله فيديو جديد. المهم سبب الغياب ديالي هي الام والاب ديالي كان فيهم كورونا، مرض كورونا. الحمد لله والشكر لله. نعسو 12 يوم في السبيطار والحمد لله. لاباس وبخير والحمد لله والشكر لله. واخا يعني ديك البلاصه ما تبغيهاش لعدوك، يعني لعدوك ما تبغيهاش لي. نشوف واش كنصور. المهم انا كنت باغا ندير فيديو نوجد فيه مسمنات ونوجد فيه، ولكن هذا الفيديو غادي ندوي معكم فيه. عاد ان شاء الله نوجدوا فيديو فيه المسمن وفيه الكيكه ديال التفاح. المهم كيف ما قلت لكم هبرت عليكم لظروف ان الوالده ديالي فيها كورونا والاب ديالي حتى هو فيه كورونا. الحمد لله والشكر لله. نعسو 12 يوم في السبيطار، 12 يوم وما في السبيطار نعسين. يعني كانت الوالده يعني فيها 15%، يعني غير هو السكر جاتها مع السكر وجاتها قاصحه، يعني مع السكر جاتها صعيبه شويه، جاتها صعيبه. اما الوالد الوالده الحمد لله ولات بخير. الوالد جاتو 74%، يعني خطر راكم عارفين 74%. والاكسجين يعني ما بقاش كيتنفس. صافي ديناه وشدو يعني الناس على حساب الاكسجين انه ما كيتنفسش. الحمد لله والشكر لله دابا بخير واللهم لك الحمد. واخا يعني راكم عارفيني انا ما كنبغيش ندوي وما كنبغيش نهضر، ولكن غير بغيت نجمع معكم شويه وصافي. كيف ما قالوا همايا احنا كنا في مدرسه، تعلمنا بزاف د الحوايج، استفدنا بزاف د الحوايج. وكيف يعني كانوا هما كانوا كيشوفوا شي حالات اللي يعني خطر منهم بزاف، يعني كل نهار كيموت واحد حداهم، كل نهار كيشوفوا واحد مريض. يعني صافي يعني صافي ما بقاش حنا في السبيطار. ولكن هكا ولينا خرجوا، الوالده ديالي خرجوها قبل منه. الوالده ديالي دوزت 8 ايام وخرجات، والاب ديالي دوز فيه 12 يوم. يعني الحمد لله والشكر لله دابا الحمد لله بخير اللهم لك الحمد. صراحه كورونا يعني واعره وكتعادي. نديرو الاحتياطات ديالنا نديرو. المهم انا يلاه جيت الحمد لله والشكر لله ما رجعت لكم بالفيديو حتى خرجوا الوالدين ديالي وطمأنت عليهم انهم لاباس عليهم وبخير والحمد لله وفي احسن ما يرام. اللي رجعت وصورت فيديوهات كما كتشوفوا. اما الفيديو تاع الكوريا راه كان عندي قديم، داكشي علاش حطيته. تقريبا انا تقريبا 11 ايام مبقيتش حطيت. دابا بخير الحمد لله، خرجوا لاباس عليهم. كياخذوا في الطريقمون ديال الدواء ديالهم. بالنسبه للوالد والوالده قالوا لينا الطبيب بانهم بخير، كلوا معاهم في الطبله، ما بقاش عندهم الفيروس، ما تيعادوا ما شي يعني الفيروس مشى، ما بقاش الفيروس، يعني تعالجوا تماما والحمد لله والشكر لله. كاينه كورونا. نديرو احتياطات ديالنا، التعقيم، الكمامه، بزاف د الحوايج. ولكن ملي نسمعوا كورونا ماشي نهربوا، بالعكس. يعني الانسان ملي كيطيح كيبغي حبابو، بغي عائلتو، ويبغي يعني الناس اللي دايرين بيه انهم يحسوا انهم راهم سميتو. الحمد لله والشكر لله. دازت علينا كامتحان، كظرف. يعني تعلمنا بزاف د الحوايج من هاد المرضى، تعلمنا وعرفنا بزاف د الحوايج وعرفنا حبيبنا. يعني كيف ما كنقولوا امتحان ودزنا منه، لا حنا ولادهم ولا هما اباء ديالنا.
ماما كانت ما كتجلس على حتى شي واحد، حتى شي واحد، من اطيب خلق الله، من اطيب خلق الله. الفم الساكت والسخاوه، والفم اللي غيخرجها خيبه كتخرجها زوينه. من منقولش لكم، وبزاف الناس غادي يشوفوا الفيديو غادي يعرفوا انني هدرت وقلت اللي كاين. المهم المهم كنا محتاجين دعم نفسي. اما المادي الحمد لله والشكر لله ما خاصهم حتى شي خير، وبخيرهم وبخميرهم، اللهم لك الحمد على كل حال. كان خاصنا الدعم النفسي لاننا كنا كنسمعوا هذا المرض كنخافوا ان ماما والوالد انهم يخرجوا تما ما يخرجوش. كنقولوا حنا دخلناهم في الله واش يخرجوا ولا ما يخرجوش، وساكن نهار خرجوا كيبكي وقالت لك انا دخلت تما ما عرفتش راسي واش غادي نخرج. راني يلاه تزادت، يلاه يلاه عشت، يلاه تولدت. الحمد لله والشكر لله على كل حال. ماما دابا ولات كتقول لي كنجلس وكندور وكنبقى ندور في راسي ندور. قالت لك عيجيني اكتئاب، قالت لك شحال وحده كنت نطيح معاها في العافيه ولات كتجلس. هذيك غادي نتلاقى معاها وغنقول لها وهذيك غنتلاقى معاها وغنقول لها درجه الليل ما بقاتش كتنعس. ما بقاتش كتنعس في الليل. وانتم عارفين هذا المرض يعني الا تعصبتي كنت حطيت الماء. راكم عارفين ان هذا المرض الا تعصبتي ولا طلعت لك الخلعه ولا يعني صافي مشيتي فيها. كنا كنصبروهم ودائما كنتصلوا بهم سير ايناس، يوميا كنمشوا ولو اننا ما كنشوفوهمش حتى شي حاجه. كنمشيو للسبيطار دايرين الاحتياطات ديالنا الحمد لله. كاين لانكور في جيبي، كمامه في فمي، التباعد، ما نقيسش يدي على يعني في كنمدو هكا الماكله، كنخرج الماعن كنرش على يديا. جلابيتي ما كندخلهاش للدار، كنخليها في الدروج. الصنداله كذلك كنرش عليها الجافيلات فاش كندخل. الماعن حتى في الزقهم بارشي مزيان، عاد فاش كندوز الشبكه وارشي ونغسل مزيان وكنحطهم. هادو راه ديال السبيطار، يلا جبتهم غسلتهم وها هما كيتسقطوا. يعني يكون الاحتياط، يعني احتياط ضروري. اي واحد غادي يخاف من راسو، يخاف على راسو، اي واحد غادي يخاف على راسو. ولكن التليفون راه ما فيهش كورونا، يعني ديك ديال التليفون ما فيهاش كورونا. ديك يعني الانسان يسول غير بناتنا حنا فينا كورونا. المهم الحمد لله والشكر لله. كان اختبار بالنسبه لي انا زوين. بالنسبه لي انايا عرفت بزاف الحوايج بالنسبه للام ديالي، ولكن خايفه عليها لانها ولات مريضه. ولا الشيء كون كان عندها غير السكر مقاد، كيكون عندها السكر هكايا طالع يكون مقاد 3 يبقى 3 اولا 2 يبقى 2. كيلعب كيكون 2 كيولي في 4، كيكون في 4 تكيهود في 1، كيكون في 1 تكيهود 3. يعني راه صعيب الحال، صعيب بزاف. و حاليا الحمد لله والشكر لله تجاوزنا هذه المرحله، والام والاب ديالي الحمد لله في احسن جيده. وشكرا للحباب والصحاب، يعني كاينين انا ندير بها واحد لاطاطيح. الحباب والصحاب اللي كيتصلوا بيا يوميا وكيسولوني على والديا يوميا، وكاينين غير من القناه وكيسولوني يوميا وكيعيطوا ليا. وشكرا للمسانده ديالكم المعنويه والله يخليكم. وشكرا لاي واحد دعا ليا مع الام ديالي ومع الاب ديالي. وشكرا لاي واحد وسالي واي واحد وقف معايا وندعوا مع المرضى. يعني راه باقي بزاف، يعني راه كاين بزاف تاع المرضى، ندعوا معاهم يا ربي تعفو عليهم ويجيب لهم الشفاء مع انتظار ربي، ويرفع علينا هذا الوباء. يرفع علينا هذا الوباء يا ربي يا ربي يا ربي، لاننا هذا الوباء صعيب بزاف.
وهادشي اللي كاين. المهم انا غادي ندوز ان شاء الله، ما غاديش نكمل لكم على هذا الفيديو، ولكن غادي ندوز باش ندير فيديو اخر وانا بطاقه جديده وانا بطاقه ايجابيه الحمد لله والشكر لله. و في هذا الزمان خاص يكون راسي يا راسي، شي حاجه اخرى لا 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 لا. مقطوع. المهم سمحوا لي صدعتكم، ولكن صراحه جايه باغا نبدا غير الروتين ديالي عادي. اليوم يعني فقت مع 7 الصباح. ديت الفطور كامل عاده، كنت كندير الفطور هكا الوالده والوالد. الوالده خرجت وبقيت كندير الفطور هكا من الصباح يعني الوالده راه قابله جيات الدار. جا دايره الاحتياطات ديالها، دايرين الاحتياطات ديالنا. ملي كانوا في السبيطار سالت الدار جيان كامله من الفوق حتى لتحت، عقبنا صنبلنا المانط صبرات كلشي. دابا الوالده راه خرجت والتحاليل ديالها مزيانين، ما فيها لا كورونا لا حتى شي حاجه. ولكن الكورونا يعني بنادم كيتشافى من الفيروس وتيبقاو المخلفات ديالو، يعني اللي فيه السكر اللي فيه الطونسيون اللي فيه السداد اللي فيه صافي كتخدم يعني كتلعب. الحمد لله والشكر لله. الوالده خرجت الوالد خرجوا بخير وعلى خير. تحاليل مزيانين. كنجلسوا معاهم عادي. كنجمعوا عادي. اليوم فقت معنا 7 الصباح ديت الفطور كامل عاده. وبقيت جالسه ما كندير الفطور كنرجع نجي كنجي ندير الفطور مع 8، كنجي مع ديك 9 كنتعدى ديك 11، وكنوض ثاني كندير الغدا نجمع الدار نمشي ثاني ندير الغدا. اللي ثاني العشيه يا اما كنخربق ليها شي حاجه بسيطه، خضيره، شي سلطه وكنديها ليه، يا اما كنشوي لي شويه هكا على برا، يا اما كيقول لي ما تجيبيش ليا. هما كيجيبوا العشاء شي حوت ولا شي لحيمات ولا كياخذ منهم وكيدير باني يعني باش ما يسخسخنيش ويبقى باش ما نبقاش نمشي ونجي. حتى هو هاز لينا الهم. هادشي اللي كاين والحمد لله. المهم مشيت كما قلت لكم ديك الفطور وجيت. مشيت خرجتو. اليوم خرج الحمد لله وعلى سلامته، والله يحفظ لكم كل من هو عزيز عليكم، والله يشافي كل من هو مريض يا ربي. ومشيت خرجتو. خديت ليه الدواء، عطيته الدواء شربو. غير واحد اللي بارد مقطوعين قلبت عليهم ما لقيتهمش، ولكن باقي عنده الليبره تاع اليوم يعني حتى الغدا ان شاء الله خاصني باش نمشي نقلب عليها. وجيت وغسلت الماعن يعني قبل اي حاجه وقبل ما ندير يدي في اي حاجه. غسلت الماعن هما الاولين ديال السبيطار، عقمتهم. درت جافير اتشي، غسلت الماينات كلشي هو هذا. الكوزينه جمعتها البارح والله العظيم اليدين كانوا طايحين عليا. كان البوطاجي مضروب حتى ساكت، وهذا مضروب حتى ساكت، والميده هنا مضروبه حتى ساكته، والروينه بقيت معاها حتى الجوج تاع الليل. عاد فاش صيقت وجمعت وكملت والحمد لله والشكر لله. امتحان وداز وامتحان وتعلمنا منه، اللهم لك الحمد والشكر لله. ايوا حنايا ان شاء الله غادي نبدا معكم روتينات كيف ما العاده. جمعت معكم شويه وما ديرهاش من قله الصواب، ولا لا خطيكم عليا وبوسه كبيره ليكم. شكرا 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 على الدعم ديالكم، وكل من هو سول فيا ودعا عليا مع الوالدين ديالي الحمد لله وربي يخليكم. وندعوا مع كل من هو مريض، الله يجعل ربي شافيه ويعافيه يا ربي ويرفع علينا هذا الوباء، والله يهدي ما خلق وصافي. هذه هي الكلمه اللي غادي نقول. السلام عليكم.